السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ المهمات، نتمنى هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف العادة غادي نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق، عليه أفضل الصلاة والسلام. اذا البنات، اليوم كيف كتشوفوا جيت نشارك معكم فصاله ديال قفطان جوهره، غير ماشي هي الفصاله العاديه، الفصاله ديال كيمونو اولا الخفاش. اذا غادي نبداو بسم الله. عندي هاد الثوب فيه 3 متر كيف كتعرفوا في جوهره، حيت ما كيكونش فيه المنكن ديالو، ما كيكونش عريض. غادي نفتح الثوب ديالي، وكيف ما كنقول لكم ديما كنطراسيو على الظهر ديال الثوب. غادي نبداو بسم الله. غادي نقاد انا الثوب، حيت كتعرفوا الجوهرة كتبقى شوية كتبقى كتحرك. غادي نقاد الثوب ديالي ونرجع معكم. البنات، هنا قاديت الثوب ديالي، طويته على زوج على الطول ديالو، هذا هو الطول، طويته على زوج. اول حاجة غادي نديرها غادي ناخذ الطول ديال السيدة من التحت، غادي نبدا من التحت، الطول اللي عندها زائد لون. غادي نسطر هاد الطول اللي لقيت، هذا هو الطول ديالها. نحاول هاد البلاصة تكون مقاده الطول ديالها، حيت كتعرفوا الجوهرة شوية كتبقى كتحرك في الفصاله. غادي نبدا من هنايا بسم الله. غادي نحط العبار ديال الخلف. دابا غادي اول حاجة غادي نبدا انا بالخلف. غادي نحط مازال هنا 8 عندي على زوج، كنقورها. كناخذ العبار ديال الكتاف اللي عندها، ما كنزيد العبار ديال الخياطة لا والو، حيت هاد الكم غادي يكون على شكل كيمونو. كنحط العبار ديال الكتاف اللي عندها، كنزل النزله ديالتي ب3 كيف العادة. غادي نسل هذا الخط هذا اللي عندي حتى لتحت. غادي نجي من هنايا وغادي ندوز على من هاد النقطة هذه ديال 8، غادي ندوز على النزله اللي نزلت ب3 بحال هكا، وكنزل بخط مستقيم. كنمشي ماشي دزت على هاد النقطة ديال 3، من هاد النقطة ديال 8 ومشيت حتى كملت هاد السطر هذا اللي عندي. هنا غادي نحاول نحدد المكان ديال الصدر ديال هاد السيدة هادي. غادي ننزلها من هنايا من الفوق، من الخط الفوق، ماشي منين نزلت، غادي ننزل ليها حيت السيدة شوية عامرة. غادي ننزل من هنا 26. وغادي نحط لها العبار ديال الصدر. غادي نحط ليها العبار ديال les hanches ديالها. كنجي هنا في راس الكم غادي ندير لها 30 تقريبا، 30 على حساب كل وحده وشحال بغات، من 26 حتى 30. انا غادي ندير 30 باش واحد السنتيم غيمشي من هنا. هاد الكتاف هادو مفتوحين باش بغيتهم بالخدمة، غادي يمشي واحد السنتيم هنا وغادي يمشي واحد السنتيم من التحت، بحال غتبقى عندي 28. بالنسبة لهاد البلاصة هادي ديال اللي كتجي في القناطر اولا في قفطان ديال الكيمونو، الا بغات السيدة هذيك اللي كتكون لتحت ما كتكونش عريضة بزاف، فكنجيبوها نيشان كناخذها حتى من عند الصدر وكنزلو. بغاتها تكون شوية وافيه كنمشيو كنربطوها مباشرة من العبار ديال الحزام حتى لهاد الدخلة هادي ديال الفتحة ديال الكم. انا السيدة بغاتها تكون عريضة فغادي نطراسي. انا اول حاجة غادي نطراسي هنايا العبار ديال الصدر والعبار ديال الحزام باش يبان لي فين غادي نحط ليها. تحاولوا غير بشوية مع جوهره. غادي نطراسي من هنا بالنسبة غادي نجيب، غادي باش تجيني سهلة بالنسبة للبنات المبتدئات. هي غادي تاخذهم من هاد راس لكم هذا، غادي توصلوا نيشان بخط مستقيم حتى لعند النقطة اللي بغيتو، سواء كان الحزام او لا كان الصدر، على حساب كل وحده. كاين اللي كتبغيها عريضة بزاف هذيك الدورة عريضة، وكاين اللي كتبغيها ما عريضاش بزاف. وغادي تسطروا خط مستقيم بحال هكا. عاد غادي ندخل دابا بحال هكا من هنايا، غادي ندخل انا كندخل وكنشوف غادية حتى كنوصلها للنقطة اللي بغيت. نتمنى تكون واضحة لكم. غادي نجر شوية على الثوب. هاد الدورة هادي كنوصلها حتى لعند العبار اللي بغات السيدة. بالنسبة للجليل هادو غادي يكون فيهم فتيحات، فما غاديش نكبر ليها جليل. بالنسبة لهاد الفصاله البنات راه ساهله. من بعد ما درت هاد الدورة هادي اللي ربطتها من راس لكم، دخلت هنا مباشرة حتى لعند تحت من الحزام كاع. هادي السيدة جاها تحت من الحزام حيت بغاتها يكون عريض عندها من هنا. بالنسبة للرجلين غادي ندير فيهم تقريبا واحد 38. صافي. وكنكمل من هاد البلاصة هادي كنمشي نيشان حتى عند الجناب. يعني راه ساهله البنات هاد كيمونو، ساهل في الفصال، يعني ما عندوش كثرة التعقيدات. غادي نحاول نبدا نقطع ان شاء الله. غادي نبدا من هنا من الفوق. بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كنحاول كنمشي مقاده مع داك السطر اللي غادي نبدا دابا نقطع من التحت. سبحان الله، الحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر. البنات، بالنسبة لهنا راه كنطلع واحد طلعه خفيفة حيت ما فيهش l'évasé بزاف. كنطوي الثوم بحال هكا غير باش نتقاد في التقطاع. نتمنى يكون باين لكم. كنحاولوا، راكم عارفين الثوم ديال الجوهر كنقطع غير بشوية. هكذا غادي نكون ساليت الظهر ديالي. غادي نقاد الثوب للامام ونرجع معكم. سرحت الثوب باش نفصل الضوبه ديال الامام. الجهة المفتوحة هي اللي من هنايا، هذه هي الحاشية، ها هي حتى هو الثوب على طول. غادي ناخذ هذه ال pièce اللي فصلت معكم بعد ما سرحت قضيت الثوب ديالي مزيان، حيت بالنسبة لهاد ال pièce هذه ان السيدة بغاتها مفتوحة من الامام باش تكون فيها الخدمة، فغادي عندي الظهر مسدود والامام غادي يكون مفتوح، حيت كاين شي موديلات هادو ديال الكيمونو يكونوا مسدودين من الامام ومن الخلف. غادي ناخذ هاد الطوفه ديال الظهر اللي فصلنا، كناخذها كنحاول نحط اول حاجة نحاول نقادوها مزيان من الكتاف ديالها ومن كلشي. كنخلي العبار القدام ديال واحد 2 سنتيم تقريبا، وغادي نقاد ال pièce ديالي مزيان. نتمنى يكون باين ليكم. نشوف ها هو دابا يكون باين ليكم. وغادي نقادها مزيان، غادي نقاد الثوب ديالي مزيان. كيف كتشوفوا البنات هنا قديت الثوب ديالي. غادي تحاولوا تقادوا الثوب غير بشوية، لحقاش راكم عارفين الجوهر كيبغي شوية ديال الخاطر. فانا قاديت الثوب وخليت هنايا تقريبا واحد 2 سنتيم في الامام، خليتها خارج على الثوب من غير الحاشية. انا ما كنحسبش الحاشية، ديما كنحيد البنات الحاشية، حاولوا تحيدوها. غادي نبدا بسم الله. غادي نبدا تقطع من هنا من الفوق، هذا الطيحه ديال الكتف كاملها. اول حاجة غادي نحيد هاد راس الكم، غادي نحاول نفتح هاد الجهة هادي. غادي نبدا نقطع بسم الله. سبحان الله، الحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر. كنقطع تقريبا، راه كنقطعو تماما بحالو بحال الخلف. من بعد عاد غادي نقادو التقويره ديال الامام. غادي نجي هنا عند راس الكم. نحيد واحد الفنيته هنايا. كنبقى غادي مع الثوب ديالي غير بحال هكا. انا بالنسبة لي هنا لتحت غادي نعلم فتيحات. السيدة بغات الفتيحات غير صغار، غادي نحيد العبار ديال l'ourlet اللي خليت، غادي ندير لها تقريبا واحد 20 سنتيم نطراسيها باش نعرف راه عندي فتيحات في. غادي نجر عندي بياسه كلها كنبدا كنطويها باش كنقاد الضروع ديال الامام. حنا déjà واحد 2 سنتيم راه مشات مع الخلف، غادي نزيد 8 هي 10، كنزيد ب10 سنتيم. كنحاول نقاد التقويره ديالي. نقطع دابا غادي يبقى ليا بالنسبة لهاد الطول هذا انا ما كافينيش، ما كافيش. السيدة بغات بياسه تكون طويلة، فغادي ناخذ هاد البلاصة هادي غادي نقاد ليها واحد الباندا. بالنسبة للباندا اللي غادي نكمل بها البنات، اول حاجة باش تجيكم مقاده كناخذ مسطرة، حيت المسطره كتكون مقاده. غادي ناخذ هذه الضوبه ديالتي، كنحط هذيك الهبطه ديال الكتف كنقادها مع المسطره، يعني تجي مقاده، تجي مقاده. كناخذ هذيك القطعة اللي غادي نزيد، كنجي لهنايا كنطلع تقريبا 1 سنتيم فوق هاد الضوبه. ما عرفتش كيبان لكم كويس، كنظن هكا احسن. اول حاجة كنخلي هذه مقاده مع المسطره، كناخذ هذاك الطرف ديالي اللي غادي نكمل به الطول ديالكم وكنحطو ب1 سنتيم الفوق. هانتوما ماشي كنحطو حداه، كنحطو فوق منه ب1 سنتيم، كنقاد وحتى هو خصو يتقاد ليا مع هاد المسطره هادي. علاش هاد الناس خصو يتقاد؟ حيت راه كما شفتوا عندنا الهبطه ديال الكتاف راه ماشي مقاده، راه طايحة جاية بحال هكا، فضروري خصني نقاد هاد بحال هكا. كنطلع 1 سنتيم فوق الضوفه وكنخليها مقاده. اش كندير؟ كنحدد دابا العبار اللي بغيت في راس الكم. تقريبا انا بغيت واحد 20 سنتيم، وسنتيم غيمشي هنا الفوق، وسنتيم غيمشي حتى غادي نحط 22. هيا نحط 22 ونجيب راسي. هنا 22، وغادي ناخذ من هاد الدورة هادي، هاد الدورة اللي عندي غادي نوصلها هذيك النقطة ديال 22 صافي. وكنقطع هاد الباندا هادي. بالنسبة للبنات اللي بغاو، بالنسبة للناس اللي كتبغي. الكم يكون طويل، يعني يكون طويل. بالنسبة اللي ما بغاوش الكم يكون طويل فكيكتفيو بهذا، ما كيزيدوش الطول، يعني كل وحده على حسب. اللي بغات الكم طويل راه كنزيدو هاد الباندا، اللي ما بغاش راه كتكتفي بهذا الطول هذا. اذا بهكذا غادي نكون وصلنا لنهاية هاد la vidéo هادي. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كي شفتوا راه فصاله ديال كيمونو اولا الخفاش راه ساهله. وبالنسبة للبنات اللي مهتمين واللي كيبغيو، البنات اللي مبتدئات ومهتمين بالفصاله والخياطه، راه كاين على القناة واحد الدورة تعليمية ديال الفصاله والخياطه. كنتمنى تزوروا القناة وتدعموا اختكم ب like وبال partage، باش ان شاء الله اي وحده مهتمة بالفصاله والخياطه بغات تتعلم مرحبا. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.